كنشربوا القهوة بلا سكر، والحلاوه اللي كنعدلو حنا هي هادي. خليكم معايا تشرب قهوة وعندكم هادي، تشوفوا عرفتي فريسة ولا فريسة رخيصة، 12 درهم احسن ثمن. نقطع نجيب واحد كويز الماء. تلاقى شوف. نحيدو ديك مرات القهوة. تخيلوا اللي كيصورني ما كيعجبوش الفريسه. الصحة. كاينه خا 10. كاينة الصحة والراحة. ما كيعجبوش الفريسه. واقع سي بيان هذاك عندنا الفريسة ديالنا. صحة والراحة.